السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غادي نهضروا على المواجهة اللي كتجمع ما بين المنتخب المغربي ومنتخب زامبيا ضمن منافسة كأس إفريقيا بالمغرب. هذا الماتش مهم بزاف حيت المغرب محتاج يحقق 3 نقاط باش يبقى متصدر وباش يسهل على راسو الطريق في الدور الموالي. غادي نرجعوا لاخر مباراة جمعت ما بين المنتخب المغربي ومنتخب زامبيا رسمية بين المنتخبين، كانت في 8 شتنبر 2025 في تصفية كأس العالم، وفاز فيها المغرب ب2-0، وكان سجل فيها النصيري وحمزة إيغامان. هذه المجموعة ماشي سهلة كما كنا كنظنوا في الأول، وكل منتخب فيها كيتقاتل على التأهل، وأي تغيير يقدر يخلط الأوراق. لذلك المغرب خاصو يكون مركز ومنضبط ويستغل الفرص وما يخليش المباراة تمشي في حسابات أخرى. المباراة غتلعب في الأمير مولاي عبد الله بالرباط نهار 29 دجنبر مع الساعة 9 ليلا بتوقيت المغرب. في الأخير، مقابلة ديال المغرب وزامبيا ماتش ماشي سهل، وهذه المقابلة ديال الطموح وديال المسؤولية. 3 نقاط مهمين والأداء مهم، والأهم هو نشوف المنتخب كيلعب بثقة وبروح قتالية، وكنتمناو التوفيق للمنتخب المغربي.